I'm proud of it. فخور بحصولي على هالجائزة، الفضل بيعود للاعبي الأنصار ولرئيس النادي نبيل بدر يلي كان عنده نظرة ثاقبة عندما قرر إعادتي للنادي. علاقتي ممتازة باللاعبين، حاليا نحن بالصدارة وبأمل نبقى بهالمركز لنهاية الموسم، هيدا هدفنا.